واجدين باش ننظموا كاس افريقيا الامم 2025، ما عطاوهالناش. المغرب ما راهمش واجدين، واليوم راهم يلقاو في الاعذار باش تتاجل، باش ما تتلعبش في 2025. هل هذه اعذار من اجل؟ لا، هما راهم يلقاو في الاعذار، اليوم راهم يجيبوا في الاعذار باش ما يلعبوهاش. راهم يقولوا جاتنا مع كاس العالم تاع الانديه، نستناو حتى تخلص كاس العالم للانديه. هما ما بيهمش هذيك، ما راهمش واجدين باش يلعبوا كاس، باش ينظموا كاس افريقيا الامم في التاريخ المحدد نتاعها. ما راهمش واجدين. احنا بالنسبة لنا احنا الجزائر راح نلعبوا تصفيات عادي جدا، والتاهل ان شاء الله نتاهلوا عادي جدا. يعني ماش كاس افريقيا اللي احنا لما كانت التي تصعب علينا. لا، احنا لما كانوا يتاهلوا ثمان منتخبات كنا في كل دوره حاضرين، فما بالك اليوم 24 منتخب. احنا نتاهلوا عادي. احنا بالنسبة لنا رايحين للمغرب باش نلعبوا كاس افريقيا، راح نلعبوا اللعبة. اليوم اذا كانت مشاكل ولا وقادرين احنا اليوم ننسحبوا عادي جدا، وحتى الجماهير تاعنا راح تقرر، راح تقول لك انسحبوا، ما تلعبوهاش هذا الكاس خلاص. ومن بعد اللي ما لعبناش احنا شكون الخاسر؟ احنا خاسرين، هما اللي خاسرين. الكاف الخاسر، والبلد المنظم هو الخاسر، والجمهور الافريقي هو اللي خاسر، واحنا عادي جدا. صورتهم اكثر، تتشوه صورتهم اكثر في ظل هذه الافعال. طبعا، انا نقول لك يعني هذا الكونفدراليه الافريقية.